يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت بقلب بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت بقلب بالقرآن، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، محمد محمد رحمة للعالمين، رحمة للعالمين، محمد محمد رحمة للعالمين، رحمة للعالمين.